السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. النهارده كان في عيب في سخان كده، ما بيسخنش وبيطلع دخنه جامده، فاحنا بقى فكينا وهنشوف ايه العيب. ان شاء الله هيبان العيب اهو. سخان مصانع غاز، فهنشوف ايه العيب بتاعه عشان في دخنه سودة جامده، وهو هنعرف ايه العيب دلوقتي. بس ان شاء الله العيب ده هيكون سربنتينه تكون مسدوده، يعني هتكون مسدوده من الكربون، ودي طبعا غلط. والكربون ده بيعمل ايه؟ لما هتيجي تشغل السخان مفاجئ في اي وقت ممكن يضرب زي القنبله. فطبعا احنا هنشوف الكلام ده صح ولا لا. احنا دلوقتي هنفك السربنتينه عشان هي دي روح السخان. دي واحدة. خد يلا على حب على البريد اهو. الكربون لقيناه سادد السربنتينه خالص خالص اهو. بص بص، تعالى بقى نشوفه ايه في عاوزين ميه. صور يا عبد الله، صور اهو. شايف الكربون قد ايه؟ شايفين الكربون قد ايه؟ يا جماعه السربنتينه دي مهمه في النظافه بتاعتها. شوفوا السواد قد ايه اهو. السربنتينه دي مهمه يا جماعه في السخانات المصانع واي سخان، اي سخان غاز، عشان الغاز بيعمل كربون وبيعمل حاجات. شوف يا الله. طيب احنا هننضفها ونخليها كويسه. ليه بقى؟ طبعا الاكسجين الكربون ده بيعمل سدادات، ما بيعملش يخلي الغاز ما يطلع هباب. فلما بتكون سالكه الاكسجين بتاع الجو بيدخل بيساعد الغاز ان هو يولع كويس. لسه بقى لا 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 ربنا يخليهم لك يا رب يا عبود. فين من سنه بقى؟ من 87 يا محمود، ايام الاستقرار. كل الواحد بيتعب. 87. قول لعبد الله بقى اللي ابوك ده كان بيتعب ازاي. والله. ولا عند المحل اللي في شريف فاكره؟ امسك كده. هات حبيبي. هو اللي احنا بنعمله ده كويس. يلا شايفين يا جماعه الصماد قد ايه؟ احنا نزلنا الصماد. اتفرج، شوف الصماد قد ايه. دي واحده. يلا حط هنخليه رهوان دلوقتي ان شاء الله مشيئة الرحمن يا جماعة. احنا ما بنعملش حاجة، احنا بس بنعرفكم لما يكون يعني المفروض السربنتينة دي كل 3 سنين 4 سنين تتغسل بنفس الطريقة دي. وطبعا الفك والتركيب سهل يا جماعة،
انا ما بكلمش الصناعيه، انا بكلم الناس العاديه اللي ممكن عنده مفتاح ومفك وبتاع. انا هعلمكم ازاي تفكوه وتركبوه ان شاء الله. اهو احنا فكناه في التركيب بقى بهدوء كده. هتتفرجوا احنا بنعمل ايه. بندي شويه كلور كده كلور، بس ايه كنظافه بس ونسيبها 5 دقايق وهنديها خرطوم ميه هنا. ده الكلور يا جماعه، ادينا كلور برضو كنظافه. اهو شوف الميه دلوقتي، هو كان في مشكله السخان ده، والحمد لله اتوصلنا للعيب. طبعا انا ما بقولش الكلام ده للصناعيه، انا بتكلم الناس العاديه اللي عاوز يعمل صيانه للسخان. اي سخان، السربنتينه واحده، اساسيات واحده كلها، السربنتينه والغاز. هو ده سخان غاز. اهو بص الميه بقت نضيفه ازاي. هنقلبها برضو، نقلب السربنتينه ونعملها من هنا اهو. في ناس بتاخد السربنتينه دي بتوديها البنزينه بيغسلوها بالضغط، فهنا احنا عاملين ضغط اهو اكنه البتاع اهو. وما تخافوش يا جماعه، فك وما تخافش. لو احتجتوا اي حاجه اكتبوا لي في التعليقات وانا هرد عليكم ان شاء الله. كلها حاجات بسيطه اهو. شوف الميه نضيفه ازاي، فل اهو. خلاص هي دي كده. اهو هنبتدي نركب اهو نركب اهو ركبنا السربنتينه. ايوه كده اهو. ايوه ركبنا السربنتينه اهو ونضفناه، بس هنستنى شويه. هننشف الميه دي، هننشف الميه. هننضفه بالبلاور اهو. اهو بنقفل اهو. سيبه. شوف لنا مسمار مورمو بقى. اهو شوف لي مسمار تاني عشان هو يبين اللي فكه فك مسامير اهو. فهنعمله دلوقتي. هقول لكم على حاجه، ان ده الحساس بتاع الغاز بتاع ده، الكويل بتاعه. طب ده فايدته ايه الحساس؟ لما بيجيله اي نار، اي شعلة نار، بيعمل ايه؟ بيعمل كونتاكت هنا في ملف هنا في الكويل ده، ملف بيشتغل بمغناطيس، بيفتح الغاز.
لما تيجي انت تدوس كده يفتح لك الغاز. طيب قدر بقى الشعلة دي طفت من الهواء، يبقى الغاز شغال؟ لا، الكويل ده هو اللي بيعمل بيقفل عملية الغاز لما يقوم هوا ولا حاجة ما يلاقيش الشعلة دي لو حصل فيها عطل بتفصل الغاز على طول. يبقى دي فايدتها الحساس والكويل ده، ان هو بيفصل الغاز عشان ما يحصلش حوادث والحاجات دي انا بعرفكم ايه الكويل ده بيشتغل ازاي، هو والحساس ده. دي الشعلة اللي احنا بنولعها بالولاعة. فلما بتولع هنا بتدي نار هنا، وشعلة الناحية دي بتدي الحساس ده ايه؟ سخونية. السخونية بتتحول هنا في مجال مغناطيسي بيفتح الغاز. خلاص يا جماعة؟ ودي الشعل العادية اللي بتسخن السربنتينة. دي يا جماعه مزرجنه. بص المفروض تلف بالايد. بص هنديها ايه؟ شويه بيرسول. كل حاجه بسيطه بيرسول بدل الجاز لازم دي تتلين، لازم، عشان دي بتاعت الغاز. خلاص. مع الغاز يا جماعه، الغاز بيعمل عمليه زي شحن كده، بيزرجن الصواميل وبيزرجن الحاجه. فدي دلوقتي هنديها ايه؟ اديناها شويه بيرسول بدل الجاز، ما عندناش اي حاجه يعني، عشان تبقى تلف بالايد. اهي لفت. انا نخليها زي الميه عشان تساعدنا واحنا بنربط الشعله، مجموعه الشعله اهي. كده تاني. هات تاني. هي فين؟ لا هات البخار بيرسول. اصل دي لما تتلين كده اقدر اربطها واتحكم فيها ما تنفسش. حاجات بسيطه بس ايه. عشان الصامولة دي يا جماعة لازم تتربط صح، فممكن تربطها غلط فتبوظ مجموعة الشعلة، ودي غالية. خلاص. احنا بقى هنعمل ايه؟ هنركب المجموعة اهي. مش كده يا عبد الله؟ وهي كده. امسك اهي. فين البنسة؟ كل حاجة كويس.
دي ليها وش وظهر، الوش بتاعها اهو والظهر بتاعها. اهي بالراحة كده، دقة بسيطة بظهر أي حاجة خشب عشان تهد. الحاجات دي حساسة. تعالى بقى بنحل يا عبد. تعالى من الناحية دي ورايا أنا أهي. هنا نور هنا عبد الله، نور هنا حبيبي. طب استنى شوية، هنركب الصامولة. لازم افوق. اقفل يا عبد الله، انت معايا ولا نام؟ هنفك المجموعه دي عشان نركب البتاع بره عشان مزنوقه. هي ب4 مسامير. ايه طفت ليه؟ احنا ربطنا اهو. تعالى شيل ده. في حاجة بسيطة ماشي. امسك عبد الله. تمام. ده الحساس هنجربه دلوقتي. في كبريت ولا ولاعة؟ لو ولاعة لا كبريت. هات ولاعة. حط لي هنا بقى على الحساس ده. بنجرب الحساس. لا على الحساس قدام. ايوه هنا كده اهو كده. خليك اجرب الحساس بالمره. اول لما يسخن يا جماعه هيفتح الغاز. هنشوف بس خلاص. ايه ده؟ لا طب هي مش كان كده.
انت كده قفلت التاني. الغاز ما فتحش. يا حاج محمود انت كده كده قفلت، المفروض ده يتفتح كده. طيب ماشي، بس ما فتحش. المفروض الكويل هو كان السخان ده واقف. باشمهندس، نعم السخان ده كان شغال كان شغال. امتى اخر مره؟ اللي هو السخان اللي هو اللي هو الاشعال الذاتي. لا، ولا السخان كان شغال شغال. لغايه النهارده الصبح. طب ماشي، مش كده. النهارده الصبح كان شغال. طب انا عاوز اعرف السخن كده تاني على الشخصية. ايه ده؟ في حاجة. اهو اشتغل. ده متاكد كده يبقى طب امال كان ضعيف؟ كان السخان ده ضعيف؟ ضعف. ضعف. لا، كان ضعيف في السخونيه. في السخونية. في السخونيه ضعف. طب تاني، عشان في عيب تاني اهو. خلاص خلاص. لا، ده يكتر بره. استنى بص، التجارب بتاع الحساس كده هنشوف الكلام ده صح ولا غلط، ولا مين اللي صح. المفروض الغاز ده يمشي رهوان، لا اما الفوين مسدوده هي كمان. دي شغلانه بقى الفوين دي. شغال. بص بس نشوف الجلاش بتاعه. بص نشوف، وهنجرب تاني بره نشوفه لقى اتحسنت الهواء. تمام. الغاز عندك كان لما بتدوس جامد كده أيوة. بتقعد مده لغايه لما الشعله تشتغل. لكن الحركه اللي انا عملتها دي هتقعد حاجات بسيطه وهتلقط وهتلاقيها ولعه. معلش انا ايه. لا انا كل ده يا عم، انا تعبك والله العظيم، ده على دماغي يعني. لا، اصل في يعني في مثلا واحد يقول لي اعمل لي حاجه انا بعملها له. ايوه. فيجي الاقيه انا بقعد اركز عشان العيوب. ايوه. بصلح العيوب. ايوه. فبركز. يجي يقول لي ايه، طب لو سمحت بقى ايه. لا يحسبني اللي انا مش فاهم. مش فاهم ايه. فاسيبها له. يقول لك لا يا عم الاحسن. بس برضه في ناس ما عندهاش درايه يا حاج محمود. لا، بس برضه انا بقف مع الناس في العربيات. أيوة. عندنا في الصلب عربيه عطلانه. ايوه. بعملها وامشي، ما باخدش منه فلوس. ماليش انا في الكلام ده. فيقول لي لا طب سيبها لي، طب سيبها لي. تعالى بقى ايه اهو. ايوه. بص بقى هنركب لك البتاع تاني
عشان يبقى ايه؟ يبقى احنا في الامان، صح؟ ما فيهاش حاجه. 5 دقايق مش مشكله والله. هنركب لا هات لي المفك الصغير الصغنن ده. لا ده اللي هو العادي. بس ده مسمار كونت اهو. مش هنركبه ولا بعدين. ده هو اللي هنا عندنا فيه. هات المفتاح هنا. لا بيسرعوا الفيديو. احنا بنربط اهو المجموعة بتاعت الرداخ اللي بتفتح الغاز وتقفل. خلاص بنقفل. يلا نقفل عندنا. دي برضو فيها وردة محشورة. دي برضو فيها حاجة محشورة. هات عبد الله، هات لي في وردة. ودي كانت بتنقط نقط بس. ده العصر. العصر. بتصور؟ قصر يعني ايه؟ خد لقطة واخد بالك عبد الله؟ خد اللقطة. شوفني هنا بربط واقفل. بصوا يا جماعة، الماسورة دي راكبة غلط. المفروض كانت تيجي كده وكده. ده في الهندسة. طبعا هنشوف هتيجي ولا لأ، بس هي إن شاء الله هتيجي. ماشي؟ نشيل دي. نفك تاني دي. نهوي بس. اهو. نشوف هتيجي ولا لأ، ولو كان كده هنكسحها. بص. مش عاوز اعافر. ها بص بص يا عبد الله هنعمل ايه. بص يا حبيبي، واخد بالك يا عبد الله. بص بقى. ماشي يا عبد الله. بص يا حبيبي اهو، ربنا ادانا عقل نفكر بيه. طب هنخلي الطاوله جوه والبتاع بره. شوف اهو، صورني كده مظبوط. بص يا عبد الله، ان شاء الله هنركبها. شفت بقى؟ شفت يا باشا؟ ايوه يا ولاد الخير، يعني ركبوها غلط.
عاملينها بالظبط. انا عندي في المصنع، امم في مصنع انا كنت بعمل محرك الطياره ايوه ده. انا مش بره هنا في ايوه، في ورش العمره. في العمره. ايوه ورش العمره، أنا خلاص. عارف اللي في عند العزبه البحريه، اه العزبه القبليه. كنت من العشرة الاوائل اللي هم ايه عندهم قوه ملاحظه، ايوه. عندهم قوه ملاحظه. فانا لاحظت، امم مفيش حد قال لك الكلام ده لا اللي هي راكبه غلط. لا لا لا. طب انا ركبتها صح وانت ربنا يديك قدامي اهو. وقدام. ودي طويله، اه دي طويله. ايوه. لو قدرنا هنقصرها لك بالعقل برضه، مش نفكر. ربنا ادانا عقل عشان نفكر بيه، مش وهنشوف ايه العيب اللي هم عملوه. ايوه. انت عرفت ايه العيب بقى؟ في عيب. في عيب. اه انت عارف ايه؟ امم ان المحبس تحتها مباشره. تحتها مباشره. بالظبط كده، بالظبط. انت عارف دي لو كانت دي قصيره، بس دي اصلا ستاندر. لا، ما هي جايه هو كان عمل ايه؟ كان رفع السخان لفوق فوق شويه، لفوق شويه. يبعد عن طب استنى، انا لو قدرت الوح لك دي كده، بس هنضطر نعمل دي كده. لا مش هتيجي يعني. لا هتيجي. اصبر بس عليا وربنا يديك الصح. بس هو هنقول في الحمام بتاع. بس انا هعمل ايه؟ هلعب لك لعبه حلوه قوي. بص يا باشمهندس، اتفضل. هنفك دي. هتقول لي ليه بقى؟ هنفك دي سن ونلوح دي. لا مش هتتلوح. يبقى دي مش هتتلوح. طب هقول لك، طب انا بس انا عاوز اعملها لك صح. بص دي هنا ودي كده، دي ممكن تركب جوه بس اهو. طب لما تيجي تفتح المحبس ممكن عشان هي كده صح. بص ممكن يعني تبقى حريص بايدك او اقول لك اعمل ايه. ماشي. هو ده المحبس ده جوه الحيطه. جوه الحيطه. انا كنت هقول لك نعمل تيل لا جوه وبتاع جوه الحيطه. طيب انا هقول لك هي كده هتركب ان شاء الله. يعني بص انا هركبها لك، اصل ده نحاس. بص تاخد وتدي يعني عاد معاك. اهي. قلل شويه الفيديو ده. قلبنا الماسوره يا جماعه. هنبتدي بقى نجرب بالغاز. المسمار اللي وقع تحت اهو. نولع كده. احسن من المسمار اللي وقع. يلا عندها. انت بتصور ازاي؟ صور حلوه كده. تمام كده، تمام كده. طب كده. طيب كده. يا رب. الغش اهو. طبعا عشان الغاز كان شطب خالص منه. الغاز عشان شطب يعني المفروض بقاله مده. لا ملهاش دعوه. ماشي. خلاص. خلاص دي واحده.
قرب بس على دي. ايوه دي احنا ما جيناش جنبيها دي، ولا احنا فكيناها؟ فكيناها. فكيناها؟ ايوه واحنا نسينا. كله تمام، كله هيبان. تمام كده صح. تمام كده اهو. البتاع بتاعتنا اهي تسلم. هنا تمام. ايوه هنا تمام. لا هنا في هات هنا عبد الله. استنى دي بقى ما فكناهاش. نفك كده كده. هات كده. تمام. لا في حاجة؟ بس لا بقول لك تمام. هلا ابقى نتمم عليه. ماشي ماشي. شغل كده يا باشا. ماشي. صور بس ايه خلاص. خلاص كده احنا قفلنا. الميه مقفوله يا حاج. بتخلي بالك بقى زي ما انا قلت لك، هتلاقي الميه مولعه غير الاول. يلا يلا يا عبد الله عشان نمشي نروح نصلي ولا نشوف. السخان ما شاء الله يعني معلش احنا قلناها في الحمام. السخان ده المصانع العشرة سين 8 سين 8 7 سين 7 اهو. ال10 رتل اهو بقى تمام وزي الفل، والولعه بتاعته جميله واشتغل والحمد لله. والسلام عليكم في حاجه جديده ان شاء الله مع عم محمود.